معهم سنة منتهى سنة التي بغمر عليه السلام يقبل التوحيد إنك أنت العزيز الحكيم زبردست يا حكم والي يوجد منذ زمن استعصره فزي مواليان کی تاز روزی مواليدا لا شرط القرآن شريف صرف ألفاظ ما يستقر وهو يستر للنسب والمعنى جميعا دون أنواع جداد اللفظ أو ضمانين دون النظر هذا القرآن الشريف حفظ المقاسماني القرآن الشريف يرسول بقوتي معنى كأولاني حفظ لي إيمان دعوة الذي ألفاظ يستقبل الذي معنى يستقبل سيورد طريقة لعمل قبل أو إنسان الذي في إسلام إذن النبي عليه الصلاة والسلام في أول حديث الفرمين ويكون عالما يا عليم موشد أو متعلما يا جبير أو تعليم جوشد البيت ونشد تعليم جوشد أو حاكما يا نبي مسألة في المنطقة أو محبا يا وسعاس محمد سادة كثيرا يرشي وليش ولا تكون حامسا فتحنا أو إنسان مجهولي كان هذا يمتاز كبكار يجب بكثير سلوك سمجزاء خامخ عشاني النبي عليه الصلاة والسلام فرمائي خيركم من تعلم القرآن وعلمه فتاس كل کے ورہا کستے جا قرآن از دکے وبتے جائے تاکہ امت کی لٹوں کا بہترین کستے او دا روایت یا کو وصل لے یا کو اوصل لے ولا عدد الفارزي او التنوير الفارزي علماء الكرام ناس يقولون به يريد ومدد کی ورہا لے کہ قرآن یا از دکے وبتے اس میں کہ از دکے وبتے یہ از دکے وبتے تاکہ امت کی لٹوں کا ورہا ويجب أن يجب تكاتو هذه كتاب شامل أو النبي عليه الصلاة والسلام فرمائے إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله ذلك إنسان مرشي وذلك عمل سلسلة منقطع يعمل نامي تذكر في جامع بسنة من كريكي إلا من ثلاث لكن كل شيء منازل جلالي سواء لذلك مرد نسل لذلك بعض نامي کی جاری صدقة جارية जो सदका जारी है मसलन जुमा की जोड़ कर देते हैं इसमें तोड़ कर दिया मदरसे तोड़ कर या जो जुमा की इस्मत की जब इसलिए बिल वर्त है या हर तरीका वाली हमारी सुसार चीजें मारता आमूल करो या कुल रोजे की जरूरत है कुल जोड़ कर या रोजे की ऊपर जरूरत है कोई चीजें ना तमिस्ते या जुमा का कुरान शरीफ वक़्फ़ करे या जब किताब चीजें ना